اسمعوا مني نصيحة، نصيحة مفيدة عن الطعام. أجسامنا قوية صحيحة إن أكلنا بانتظام. فاكهة خضروات، حليب ومكسرات، لحم وحبوب كلها فيتامينات. اسمعوا مني نصيحة، نصيحة مفيدة عن الطعام. أجسامنا قوية صحيحة إن أكلنا بانتظام. صحتي في الطعام، أنمو بانتظام، غذائي السليم كله فيتامينات. اسمعوا مني نصيحة، نصيحة مفيدة عن الطعام. أجسامنا قوية صحيحة إن أكلنا بانتظام. اسمعوا مني نصيحة، نصيحة مفيدة عن الطعام. أجسامنا قوية صحيحة إن أكلنا بانتظام. نصيحتي نصيحة حلا.